عليكم كبيدات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا دوزتوا الشهر المبارك ديال رمضان بالصحة وبالسلامه يا ربي امين. انا اليوم جيت ندير لكم فيديو في اليوتيوب من بعد ما غبرت مده طويلة، وانا عارفه باللي غبرت عليكم لانه vraiment السوشيال ميديا راه ما سهلاش، راه التصوير المونتاج، عاد ملي كتساليو داكشي ديال التصوير والمونتاج كاينه الروينه من موراها، يعني كتبغي الكانه، كتبغي الوقت، يعني خصك تكون متفرغ ليها غير بوحديتها فقط. فهذا وكان داكشي علاش غبرت عليكم. وحتى التشجيعات، لو انني كنتلقى التشجيعات من عندكم بزاف وهذا كنت ضروري غادي نبدا نحط الفيديوهات، غادي نقول لا راه الناس كيتسناوني انني نحط لهم فيديو، راه كيشجعوني وهذا، ولكن للاسف قليل فاش كنلقى التشجيعات. نتمنى في هذا الفيديو هذا نلقى تشجيعات من عندكم باش كنحط لكم فيديوهات، راه كاين ما يتحط، كاين بزاف ديال الفيديوهات، ولكن خاصني التشجيعات ديالكم في التعاليق، في les likes ديالكم، في الاشتراكات عندي. نتمنى انكم تشتركوا في القناة وما تنساوش هذا الفيديو تعطوني التعاليق ديالكم الزوينة اللي غادي يحفزوني. باش ما نطولش عليكم هذا الفيديو خلوني نشارك معكم الميك اب ديال شي ان، الميك اب اللي انا شريته واستعملته وغادي نقول لكم عليه الراي ديالي الحقيقي، يعني اللي top top واللي flop flop. هذا الميك اب هذا ها هو كله هنا جمعته ديال شي ان كامل اللي واخده. اول حاجة هاد ال eyelashes هادو واعرين، هادو زوينين، ملي كتستعملوهم تيبانوا بحال طبيعيين بحال ديالكم. وال couleur اللي كنستعمل معاها فين هي هادي، ملي كتبغيو شي حاجة ما كتخرجش ديك الساعات. هاد ال couleur هادي ها هي واعرة، هادي مع هادي واعر. هاد ال couleur هادي البيضاء احسن من ديك ال couleur الكريه، هادي top. وهاد ال eyelashes هادو ملي كديروهم تيبانوا effet naturel والشعر كيبان بحال طبيعي، شوف واعر، هذا top. L'article الثاني والثالث، هذا primer وهذا ال fixateur ديال الميك اب. هذا ال primer هذا واعر، عرفتو غير كديروه اول حاجة تيحافظ لكم على المسام ديال البشرة، وكيثبت ال foundation. هذا بالضبط هذا ال primer ما كيتستعملش الاستعمال اليومي، يعني ماشي فين ما غنبغي ندير انا écran ولا écran teinté ولا مثلا foundation نوض ندير ال primer، لا، ال primer كنديرو غير في ال full makeup، يعني غادي لشي مناسبة. عندكم هذا ال primer هذا راه top واعر، وعندكم هذا ال fixateur. هاد الجوج هادو كيكملوا بعضياتهم، هاد ال combine خطير، هادو من شيكلام وتنقول عليهم top vraiment واعرين. هذا يا البنات هاد ال box هذا ديال هاد les gloss ما يمكنش، خطيرين واعرين. شوفوا الالوان اللي فيه، شفتوا؟ انا غادي نجرب معكم دابا شي لون باش تشوفوه. رجر ما هزيتها اللون مغلوق بلاتي، ما بغاش نكثر. شوفوا اللون واعر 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 ما يمكنش. شو هاد اللون واعر. هذا ال pack هذا راه فيه شي 6 ديال les gloss في الالوان اللي مختلفة، شفتوهم كما قلت لكم. هذا تنقول عليه top top top، هذا واعر. خديت هاد ال Benny Paint هذا، اش نقول لكم، هو اللون زوين ولكن ما زوينش لانه ملي كتستعملوه كيطبع، فهمتوا، ما كيتدمجش دغيا كيطبع. فهذا بالنسبة لي انا flop، غير ضياع ديال الفلوس. هذا خديت هذا زوين، هذا واعر. كاينين شي وحدين بحالهم ديال الحديد، ولكن هاد la partie هادي اللي كنحطوا عليها الرمش جهة العين كتكون حديده ماشي سيليكون. هذا silicone donc ما كضرش لك العين، هادي واعرة. خديت هاد ال ricil هذا وخديت معاه هذا، حيت قالك هاد ال ricil كيكمل هذا. علاش؟ هذا waterproof بالنسبة للناس اللي كيمشيو للبحر la piscine كيبغيو يطلعوا الشفار. كاينه la partie اللي كتكتف الشفران، وكاينه هاد ال partie هادي اللي كتخلي الشفران زعما طوال. ملي كديروهم وتتعوموا مثلا في البحر في la piscine راه ما كيتحيدش، كيبقى لاصق. donc ملي كتجي للدار كتبغي تحيديه ضروري خصك تستعمل هاد الغسول هذا ديالو، كتستعملو بحال كيرطبو عاد كتغسلي عينك. ولكن بالنسبة لي انا واحد النهار فاش جيت غسلت غير بالماء والصابون وتحيد، donc هذا ما كاينلاش، هذا عطاني l'effet ديال الماء والصابون. donc هذا انا ما كنستعملوش غير ضايع، donc ماشي ضروري زعما تشريو هذا وتشريو مع هذا، لا، شريو غير ricil هذا راه waterproof ما كيتحيدش مع الماء في la piscine ولا البحر. donc هذا بلا ما نشريه، الا بغيت نحيدو راه غنحيدو بالماء والصابون. هذا top. خديت هذا ال blush، هذا محبوب الجماهير، هذا ما كاينش شي واحد ما خداش نهائيا. هذا واعر، هذا راه كيسالي ليا وكنعاود ناخذو، كيسالي وكنعاود ناخذو، كيسالي وكنعاود ناخذو. شوفوا اللون واعر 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 خطير. ناري جهدت وليت كالطعريجه. المهم هذا واعر، هذا ال top. خديت هذا القلم هذا الابيض هذا، عرفتوه؟ هو شوفوا اللي كيدار في الطرف ديال العين، كيدار في المناسبات. هذا واعر، هذا حتى هو زوين، كنقول عليه top. هذا حتى هو ricil عادي، ولكن ماشي waterproof، غير هو تيطلع الشفار وتيبينهم بحال كتار. هذا كاينه هاد البلاصة هادي اللي هاد الشيته هادي اللي كتكتف الشفران، جوج في واحد، وكاينه الشيته اللي كترقق. donc انا هذا اللي خديت راه نفس l'effet اللي كيعطي هذا كيعطي هذا، غير هذا waterproof كنديرو ملي كنمشي la piscine، البحر، اللي كنعرف راسي متعرضه للماء. هذا كنديرو في الايام ديالي العاديه. المهم بجوجهم top. خديت هذا العكير هذا حتى هو في ال burgundy، واعر اللون ديالو وحتى l'hydratation ديالو واعر. خديت عاوتاني هذا l'anti-cernes زوين، ماشي الاستعمال اليومي هذا حيت بيض بزاف، فغير الاستعمال ديال المناسبات، لان هاد البيوضيه هذه كتبغي l'éclairage، ما كتبغيش الضوء الحقيقي اللي هو ديال الشمس ديال النهار، لا كيبان داكشي مشعشع. ولكن l'éclairage، الاضواء المصطنعه ديال المناسبات، هاد اللون هذا هو اللي كيصلح ليهم وكي couvrir واعر. هذا l'anti-cernes بالنسبة للمناسبات زوين ديال شيغلام. خديت نوريكم هذا هو اللون. خديت هذا ال foundation، هذا واعر، هذا ال foundation full coverage، هذا كيدرق لك كاع العيوب. هذا foundation كديروه غير للمناسبات، ما كيديرش يوميا لانه ثقيل على البشرة وكيخنق البشره. donc هذا كيتستعمل فقط في المناسبات. هذا full makeup full coverage. كان خديت معاه هذا حتى هو ديال شيغلام poudre libre، هذا في البيض، حيت خديت الابيض وخديت اللون ديال ال foundation. غتقولي شنو هو الفرق؟ هذا الابيض كنستعملو مع هذا في المناسبات، لان كما قلت لكم المناسبات تيكون l'éclairage مجهد، donc اي حاجة مجهده في الميك اب ماشي مشكلة درتوها. في الايام العادية اللي كندير غير écran solaire teinté كنستعمل معاه هذا البودغ هذا الا كان مزيت وجهي، اما ما كانش ما كنحتاجش نديرو، كنستعمل معاه هذا اللون هذا اللي تيبان اللون ديال اللحم. خديت هاد ال blush هذا واعر، هذا pratique، كديروا طق طق، كديروها وها وكت blend يو بالشيته، واعر هذا زوين صراحه، هذا ال top ديال شيكلام. وخديت هاد les deux gloss ديال شيغلام، خديت هاد اللون وهاد اللون على اساس هما اصلا كيعطيو effet ديال filler، يعني كي bomber يو شوية الفم، فانا قلت ناخذ اللون بارد واللون مغلوق. خديتهم بجوج، جربتهم، لقيت بلي انه ما كيعطيش effet filler، donc من ناحية ال effet filler flop، ما كيعطيش نهائيا. ولكن بالنسبة l'hydratation، بالنسبة لل glow، بالنسبة للون واعر ما يمكنش. انا نجرب قدامكم، بلاتي نمسح بعدا، انا نجرب قدامكم. شو الاضاءة البنات باش يبان لكم مزيان، الاضاءة راه بدات كيمشي ليها charge. دابا ها نتوما درتو ياك، عرفتي غيبدا يقرصني زعما على اساس انه غيعطيني effet ديال filler. شوفوا شتو انا دابا خديتهم خليتهم بالنسبة ليا top بالنسبة للون و l'hydratation، اما بالنسبة l'effet filler ما كيعطي حتى شي effet نهائيا. خديت هذا اللقاط هذا، زعما غندير بحال الناس نهز الرمشه بيها وندير la colle ونحط. لا انا ما كنعرفش، انا ما خدمتش بيديا، ما كنغيسش الحاجة وما كنعرفش ليها، فهذا انا غير خسرت فيه فلوس، ما كاين لاش نشريه، autant que انا كنعرف انني نخدم بيديا. خديت هذا نفس الشيء، هذا على اساس الماساج، كديروا به الماساج ملي كديروا شي سيروم ولا شي كريم ديال l'hydratation. خديته، كاين اللي غادي يعجبو كاين اللي ما غيعجبوش. بالنسبة ليا انا ما عجبنيش، لانني انا فاش كنت كنخدم به ما ارتاحيتش، je pense داكشي غير psychique وصافي، ما ارتاحيتش، كنحس براسي بحال وجهي ما كيستافدش من السيروم، بحال هذا هو اللي كيهز ال sérum. donc انا ايديا هي اللي حسن ليا انني كنماسي بها، مثلا ملي كندير السيروم ولا كريم كنماسي انا وجهي، انا déjà عندي les techniques ديال الماساج ديال وجهي، ف déjà كنديرهم بيديا حسن ليا. خديت هادو ديال ال shave باش كتحيدوا الشعر الزائد من هنايا. ال pack تيكون فيه 3 واعر. اول حاجة inoxydable ما كيتصداش، وما كيجرحش وخفيف حتى على البشرة ديال الوجه، لان البشرة ديال الوجه حساسه. انا بشرتي حساسة فكنستعملهم صراحه، عمرهم ما داروا لي لا حبوب لا والو. طبعا خصكم ديروا gel aloe vera اولا شي كريم اولا زيت ديال جونسون. عندكم جوج حوايج، يا زيت جونسون يا crème aloe vera وشيفيو واعر، هادو زوينين. خديت هذا لان انا كنعرف نماكي الناس، ولكن لراسي انا لا ندير الايلاينر غادي ما عرفت فين غادي في الشرق، وهذا ما عرفت فين غادي ما عمرهم ما يتقادوا. فانا خديت هذا غير زعما باش نتعلم انني وناخذ واحد العبارة ولا واحد القيس باش نولي انا نخدم بيهم. هو هذا كديروا بحال هكذا، كديروا المهم هذه رخيصة، يعني ما نقدرش نقول لكم ضعت ولا ما ضعتش، ما كتسواش شي حاجة، ولكن زوينة. اللي باغي يتعلم انه يبدا يصاوب الايلاينر هذا زوين، شفتوه هادو زوينين وسيليكون. ودابا غنشارك معكم اخر article اللي هو هاد ال box هذا واعر. هذا فيه ال beauty blender، فيه بزاف، راه déjà انا استعملت منهم. فيه هذا باش كتديروا ال powder ياك، فيه هادو ديال l'anti-cernes، عرفتوا راه ما يمكنش soft وخفاف ورطبين. وفيهم هاد ال beauty blender هادو اللي كتقدروا تقادوا بهم فاش كديروا تحديد بحال هكذا ولا هكا. المهم فيهم اي حاجة خاصكم. في هاد ال beauty blender هذا ديال ال foundation واعر، وكيبقاو محافظين في هاد la boîte هادي. هادو هما الميك اب كامل ديال شي ان اللي انا استعملته، قلت لكم اللي زوين واللي ما زوينش، غير فيه ضياع غير الفلوس وصافي. المهم اي حاجة عجباتكم، اي article عجبكم، غير قولوها ليا في les commentaires، وغادي نخلي لكم ال code item اولا يعني داك الكود اللي كديروا في ال recherche ديال l'application ديال شي ان باش دغيا كتلقاو، كيجيكم ساهل انكم تلقاوه. المهم نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا وتشجعوني فيه كثار باش هكا نقدر ندير لكم فيديوهات بزاف get ready with me. المهم كاين بزاف، وحتى البلايص اللي تقدروا تمشيو ليهم هنا في الامارات. المهم بزاف ديال الحاجات كاينين، خاصني غير التشجيعات ديالكم ب les likes، تشجيعاتكم في التعاليق، الاشتراك وال partage. اهم حاجة هو ال partage باش هكذا حتى انا تشجعوني. يلا البنات، بيزوات، ونتمنى ان الفيديو يكون عجبكم.